السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه القناة ديال يوسف الزروالي، كما كتشوفوا 1,300,000 مشترك. نشوفوا الأرباح ديالو في هذا الشهر هذا ما بين 1.5 مليون حتى 23 مليون. و نهار 26/3 في لاح الفيديو صور عليه واحد 5000 درهم، من بعد منه عاوتاني واحد 1000 درهم. المهم المجموع ديالو كيصور في السيمانة ما بين 5000 درهم حتى 5 مليون، نقول واحد 2 مليون في السيمانة هي 6 مليون في الشهر، وكيجمع الأموال من عند المحسنين، وكيبغي يطلع شي قناة كياخد من عندها الفلوس، كيقول لكم راه كندير عمل جمعوي. هادشي كيبين غير الجشع ديالو والجوع ديالو، بغى يدخل فلوس على ظهر العيالات وعلى ظهر الشعب، وكيستحمر الشعب. المهم هادي نبذة على شحال كيدخل الزروالي. خليكم تلاقاو فيديوهات جايين.